يعني إيه شموع يابانية؟ الشموع اليابانية هي طريقة عبقرية لتمثيل السعر، ابتكرها تجار الرز في اليابان من قرون، وبقت هي اللغة العالمية للأسواق المالية لحد دلوقتي. كل شمعة بتمثل فترة زمنية محددة أنت بتختارها، ممكن تكون شمعة الدقيقة، الساعة أو اليوم. الشمعة ليها لونين أساسيين، أخضر أو أحمر، ودي معناها إن السعر زاد خلال الفترة دي وبنسميها شمعة شرائية. أما دي فمعناها إن السعر نزل وبنسميها شمعة بيعية. شكل الشمعة وحجمها بيدينا معلومات فورية عن الصراع بين السيران اللي عايزين يرفعوا السعر والدببة اللي عايزين ينزلوه، ومين فيهم كسب الجولة دي. هقول لك مثال واقعي، اعتبر كل شمعة زي جولة ملاكمة. لو الملاكم اللي لابس أخضر ضرب أكتر وسيطر على الجولة بتتحسب له شمعة خضراء، أما لو الملاكم الأحمر هو اللي ضرب أكتر ووقع خصمه في الجولة دي تتحسب له شمعة حمراء. اسمع الخلاصة من أخوك درويش. الشموع اليابانية هي وحدات رسومية توضح حركة السعر خلال فترة زمنية، وبتكشف بوضوح الفائز في الصراع بين البائعين والمشترين. وارجع تاني واقول لك اعمل فولو لدرويش تكسب وتعيش. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام.